أخي الشهيد جبر. الدار البيضاء دوت كوم. كنا نمشي اثنين متكاظضين ايده ويا ايده، همس بذني وشاوراني، حكايته طلعت بهيدي، يبت جات اكتب على اخوي قصيد. مو صار 5 سنين عارك والعدو كل ساعة صيده، مو صار 5 سنين كاون وهمتك اليوم اليمر ترجع جديدة، والما يذب روحه على زمور الزرق ويصيح بهم موش اخوك ولا تريده. قلت له اكتب لك لمن ما تستحق نوط الشجاعة يعلق الامر بايده، وقلت له اكتب لك لمن ما تطيع على الحد، ولو طحت والله تستاهل ادق روحي قصيدة. سكت لحظة وجاوباني احجايتك ماهي بعيد، باكر نعوف الاجازة واعتنيها المندي لغيمة برعيدة. استخنط الشهيد يعلق الامر بيد، بس مطر الشجاعة يعلق الامر بيد، ولو شهيد وهذا اشرف نوط انا اتمنى وريده، وانت تدري هذا ما ينعطي بس للي كتب اسمه على تراب الوطن من دم وريد. ولو نويت تريد تكتب لي قصيدة ذكر الطاح على حده وظلت الرشاش بيده. صورني قاعد بقصر الثقافة استمع لك كلمة كلمة واستنط لك بيت بيت بهيدا هيدا، من تمر باسم الشهيد، من تمر باسم الشهيد البيت كله بداح تمرتي نعيد. يلطحت على الحد يا ربات الدان بيكم زامط الملعب، ومن طحت حميت الدار واطفال العراق بجالكم تلعب. واحدكم تعرف القاع من يختار مثل حيدر علي الكرار يوم الكون من يغضب، ويلصلت على العدوان مثل صولات للعباس لجل حسين من ضهضب. المنايا ترهب العدوان، ودتوا على المنايا سيوفكم ارهب، وقفتوا وقف على الساتر ولا منكم الطخ من الرمي ودحلب. جو حق من صبر الروح اصبرها وترد ردود غصبا على الصبر تذهب، وجا حق من صبر العين والوجنات بالدمعات تترطب. ما نقل للشهيد الطاح منكم ما ننوح عليك، خويا لقالكم كذب، حزننا لكم حزن معدان وقطعنا الزاد لا ناكل ولا نشرب. جبر ما يهاب حس الدان، جبرنا مقمط بغيره، وجبر ايران منا تخاف من يختاب وتهلهل شواجي. جبر يا بيتنا المهيوب وعيونك نواطيره، جبر كون الفلك يندار كان بشفك نديره. جبر من يتعب ويعرد تفوح الروائح خضيره، وجبر ما يخطب التشيلات من يرمي تفك تطيح الطيره، وجبر من طاح فوق الحد حتى السما دنك باس تطبيره، وجبر ما ضام التابوت بس نخاف يقلك هاه ويشلع بساميره. كبر وجه العراق بدم اللي يطيحون، وصعد لي فوق فوق الفوق وتعلق انتصاوير. اخويا على الوطن لاخي ويركض للوطن للموت ما تعب المشاويره، واخوي اللي تعرف الناس ما فاتت عليه صغيرة وكبيرة، واخوي اللي شهد لحسين بن علوان من هد بمغاويرة. ولو خليتني لوحدي ولو طفلك يناغ عليك كل اليمر يحدي، ولو فرقاك خوي تمرد بكبدي، ولو جرحك نزف شريان من باب القلب يدي، ولو دمعات هجرك زرفا خدي، انا لو ان ادري الدموع تجيب وتودي كنت افتح بياب العين لك نهران حد بي قايش المردي. جبر يا معدن التيزاب لا يعتق ولا يصدي، خو شفتوه من قل الوطن لبيك يا موطن ابوي وامي وجدي. جبر من تنتخيه ما يقول لا او يعتذر ويصيح ما عندي، جبر من تشبك الرايات راية يصير دل يخدي. جبر مو ماي متبدي اشوفه بعين كل طفل وطفل ويا العمر يبدي، واشوفه بكل حلم وردي واحسه بصفنة الخشخاش والبردي، واشوفه بقلم كل شاعر كتب قبل وكتب بعدي، واشوفه بعين كل من يشتهي الخاك ولبس جنتي، اشوفه بعين كل من يشتهي الخاك ولبس جنتي. الدار البيضاء دوت كوم.